شوفوا عيوني هذا العباية الاسلامية اليوم اللي جتنا جديدة، اللون البيجي. شوفوا ليها زين القماش، الكرنكل مالتها. بس لا تحرك يا محمد. شوفوا زين عيوني، قطعة كلش راقية وحلوة وقياساتها كاملة. وخرها. وين الاسود مالتها؟ الاسود السادة مالتها هذا عيوني. العنوان حلة، شارع ابو القاسم، مجمع الاميرات، محل اسمه سناريا. خدمة التوصيل موجودة لكل محافظات العراق. قماشة كلش بارد وحلو هاي السودة. وخرها. شوفوا لي هذا اللون الفضي مالتها عيوني، هذا اللون الفضي الثالث. اللي يشوف المقطع الفيديو ما مسوي اشتراك بالقناة خل يسوي اشتراك. ليش؟ على مود من انشر تطلع لها البضاعة. اذا ما مسوي اشتراك كل شيء ما يطلع لها. هذا البيج الفضي العفو مالتها. اللي تريد تحجز والاسعار خل تراسلنا واتساب.